Hey guys، اليوم هو النهار الخامس من رحلة 30 يوم. كل يوم نعملوا تحدي والا challenge، واليوم باش نطيبوا مع بعضنا طاجين تونسي. ماناش باش نمشيو نشريو des ingrédients، باش نستعملوا les ingrédients باش نلقاوهم موجودين. Par contre ما تخافوش، ماناش باش نستعملوا les ingrédients ما لازمهمش يكونوا في الطاجين، باش نستعملوا كلش حاجات نجموا نطيبوا بهم الطاجين. So خليكم معنا and let's go. كملنا طيبنا الطاجين، وتوكيل ال objectif انه نكتبوا في ورقة ادعيوا لاهل غزة واهل فلسطين، وبعد تالي باش نهزوا الطاجين نتاعنا ونمشيو للجامع نحطوه. اجي شوفوا معايا الطاجين يا جماعة، اعطيوني رايكم تنشوفوا جماعة لانهم باش يكلموا ولا لا. الطاجين نتاعنا حاضر، نحن ماناش حاضرين، يلا نحضروا رواحنا ونقصدوا ربي. يا جماعة c'est bon، وصلنا للمسجد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. كنشوفوا يا جماعة أول ما مشيت كنت خايف ومستريسي مش normal، زعما هل إنه فما شكون باش ياكل وإلا لا. أول ما حطيت الطبق متاع الطاجين جا حسيلو واحد سلم عليا وكلي، قال لي انت عملته؟ قلت له oui. قال لي بنين مش normal. بالنسبة لي حتى كان ما يتاكلش، ما نقول حتى كان نخرج من الصلاة ومازال ما يسالش. بالرسمي geste صغير كيما كي راك تنجم تبدل نهار انسان كامل. كان تنجم تعمل حاجة باهيه حتى بكلمه ما تبخلش. Okay، نكون وصلنا لاخر فيديو متاعنا. الحق نتاع ربي كانت expérience مزيانه على الاخر، surtout انه كانت اول مرة نطيب حاجة ونقدمها لشكون. حتى انت هاكا كانت نجم تعمل حاجة وتقدمها لشكون gratuitement، هاكا نشجعك برسمي حاجة مزيانه على الاخر، surtout ال sentiment اللي تخرج بيه محلاه على الاخر. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، وما تنساوش تدعيوا لاهلنا في غزة واهلنا في فلسطين وكل بلاد المسلمين، ان شاء الله ربي تنصرهم. وبالطبيعه كان عجبتك الفيديو ما تنساش like و commentaire وشاركها مع اصحابك، وملتقانا ان شاء الله demain.